بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم الثالث من رمضان. شوفوا الشلايط تاعنا كيفاش، هذا الشلايط تاع اليوم. واليوم عندنا جلبانة بالبسباس كما راكم تشوفوا، بالدجاج، الله يبارك ما شاء الله. والشريبة تاعنا كما العادة. وهذو اللي راهم واقفين على المطعم، وهذا العام مع الكشافة الإسلامية لنسبتنا ولاية بومرداس. وهذا الشباب اللي راكم تشوفوا فيهم كامل متطوعين، الله يبارك ما شاء الله، كامل متطوعين. خوتي قلنا لكم الصبروا علينا ودفوا. وهذا القائد تاع الكشافة الإسلامية، هذا هو القائد تاعها. وهذا المصغر راكم تشوفوا فيهم خوتنا اللي قلنا لكم الصبروا علينا، والله العظيم والله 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 غير يكملوا ويغسلوا الماعن وديفوا، والله ما يتعشاو حتى يروحوا لديارهم. سعفونا برك، سعفونا برك خوتنا. اللي عنده دجاجه يجيبها، اللي عنده سردوك يجيبه، كبش، معزه، كلش. هذا وليد القايد، ها وليد الراه.